سلام الحبايب، ان شاء الله تكونوا بخير. يلا في هذا الفيديو تابعوا الى الاخير، راح نوريكم اقوى منتوج لل aloe vera متواجد في الجزائر. تعرفوني نوريكم غير les bons plans، تبعوا مليح الفيديو. كيما راكم تشوفوا الحبايب، هذه هي la bouteille تاع le gel aloe vera من عند ناتورا. الاستعمال ديالو نسائي ورجالي، مليح يقوي الشعر ويغذيه، وكذلك البشرة اللي تعاني من الجفاف. bien sûr جاي الصيف، نستحقوا l'aloe vera باش ما نخلوش la peau ديالنا ولا حتى شعرنا انه ينشف ولا يفقد الحيوية ديالو. فوائد l'aloe vera كامل نعرفوها، ولكن بالتحديد في هاد la bouteille اللي موجود فيها اكثر من 99% من هذا المادة الطبيعية اللي يسحقها الجسم ديالنا والشعر ديالنا. ما تسحقوش تشرو produit للشعر وللجسم، لانه هذا ال produit هو deux en un. كما راكم تشوفوا la texture تاع le gel اللي 100% aqua gel، لانه خالي من المواد الدهنية اللي تغطي الشعر ديالنا ولا تغطي la peau ديالنا ما تخليهاش تتنفس. donc كما قلت لكم، الاستعمال ديالو يومي، مليح للشعر وللجسم، 2 في 1. هذا ال produit تاع ناتورا 99% من ال aloe vera موجود فيه، هو مليح deux en un للشعر وكذلك للجسم. ما راحش تلقاو منتوج لل aloe vera احسن منه باش تعتنيو بالشعر ديالكم وكذلك بالجسم ديالكم. للشراء ما عليكم غير تروحوا لتحت الفيديو وتقوموا بشرائه عبر هاد الصفحة، وبصحتكم، وقسموني التجربة تاعكم رائعة، لأنه تجربتي معه جد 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 رائعة، وبصحتكم.